العميد، ماذا برأيك تدل هذه الخطوة من قبل قوات سوريا الديمقراطية فيما يتعلق بمعبر سيمالكا الحدودي مع شمال العراق؟ هل هناك مدلول عسكري ميداني ربما على رفع العلم السوري بخطوة أحادية كما صرح مسؤولون بالحكومة السورية على المعبر؟ في الحقيقة هي عبارة كما أسلفتم في تقريركم، هي عبارة عن خلط للأوراق. وأن تقول قسد إحنا متفقون مع الحكومة السورية وها نحن ننفذ ما تم الاتفاق عليه ونرفع علم الجمهورية العربية السورية بالإضافة إلى علم قسد. نعم. وهذا هو عبارة عن استباق للأحداث، ولكن في الواقع الاتفاق يتم على جعل المنطقة الشرقية والمدن سواء الرقة والدير والحسكة هي مدن سورية مثل باقي المدن السورية كاملة، وجعل فصيل قسد مثله مثل باقي الفصائل انضم إلى الجيش السوري، وتكون المنطقة الشرقية منطقة سورية خالية من كافة الأجندة ومن كافة الإدارات الذاتية، وأن ما يجري في المنطقة الشرقية يجب أن يجري في كافة المحافظات. فعلينا أن فعل قسد اليوم أن تتخلص من الأجندة كافة الخارجية، لأننا لسنا بحاجة إلى أجندة أن توجهنا، وعليهم أن يكونوا منتمين بانتماء وطني إلى سوريا وأن يبينوا أنهم سوريون. وبالتالي رفع العلم لا يدل على أن قسد هي وافقت على البنود أو أن قسد هي موافقة جزء من سوريا، بل هو عبارة عن استباق للأحداث، وتقول نحن متفقون مع الحكومة السورية أو درءا للمخاطر التي سوف تحدث في المنطقة. عمليا لا بد لقسد أن تخلص من كافة أعمال الإجرام التي تقوم فيها من الاعتقالات من التجنيد، وأن يعود الشعب في المنطقة إلى وعيه، وأن تتخلص من كافة الأجندة ومن التجنيد ومن الاعتقالات. هنا يتطلب منا من القسد أو من الإخوة الأكراد والعرب الموجودين في المنطقة الوعي، وأن يعبروا عن أنهم سوريون وليسوا أقليات ولا أكثرية ينطبق عليهم ما ينطبق ولكن علينا. سيادة العميد، كون تصف هذه الخطوة بأنها هي خلط للأوراق واستباقية، لكنها استباقية لماذا؟ يعني ما الذي تغير؟ وكيف تقيم أيضا سيرورة هذه الاتفاقية الموقعة منذ 10 من آذار الماضي بين الحكومة السورية وبين قسد، خاصة بأن الحكومة مدت يدها أكثر من مرة لتطبيق هذا الاتفاق وفق البنود التي تم التوافق عليها، ولكن الطرف الآخر كلما يعني مضى الوقت أكثر يضع عراقيل جديدة. نعم، في الحقيقة الحكومة قد وافقت على الشروط وهي تحاول تطبيقها بشكل كامل كما وردت في الاتفاقية، ولكن قسد تحاول أن تقوم بمحاولة تعنت أو تخلص من هذه البنود، ومحاولة بذلك كسب الوقت أو كسب التأييد الخارجي أو أجندة خارجية أو دعم خارجي لقسد، بحيث تكون والبعض يقول أن هذا الوقت قد يمتد لربما 3 سنوات حتى تنتهي ولاية ترامب الحالية. يعني أستاذ مهند هنا في الاستوديو، كيف